أكيد سألت نفسك أو سمعت قبل كده حد بيسأل هي الأرض كروية ولا مسطحة؟ هنتكلم النهاردة عن الأدلة والنظريات العلمية اللي اتكلمت عن سطحية الأرض، وكمان الأدلة اللي بتؤيد كرويتها. قبل ما نبدأ يا ريت نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام، وأتمنى إنكم تساعدوا في انتشار الحكاية. يمكن من أشهر الأسئلة اللي بنسألها حتى بيننا وبين نفسنا هي الأرض في طبيعتها عاملة إزاي؟ لو كانت مسطحة يبقى إيه حقيقة الصور اللي بتنشرها الوكالات الفضائية للأرض اللي بتظهر فيها على شكل كورة؟ ولو كروية، طب الناس اللي عايشين في الجنوب ما بيقعوش ليه؟ وليه البحار والمحيطات ما بتقعش في الفضاء طالما إنها مش مستوية على سطح ثابت؟ وبعدين نقول لنفسنا إيه السؤال الهايف ده ونسكت من غير إجابة. بس الحقيقة السؤال مش هايف ولا حاجة، بالعكس ده سؤال علمي بحت، وأثار الجدل العلمي بين العلماء والباحثين لسنين طويلة. ونقدر نقول إن الاعتقاد الأول كان إن الأرض مسطحة وإنها عبارة عن سطح مستوي، وده لأن الإنسان الأول لما فكر في نفس المسألة قال إن الأرض مسطحة لأنه كان شايف نفسه ماشي على سطح مستوي. وفضل الاعتقاد ده سائد لحد بدايات القرن السادس قبل الميلاد، لما ظهر عالم الرياضيات والفيلسوف الإغريقي فيثاغورس وعمل بعض الحسابات والمعادلات الرياضية والفلكية، وبعدها قلب الدنيا لما قال إن الأرض كروية مش مسطحة. طبعا الكلام ده أغلب الناس ما اقتنعتش بيه. أرض إيه اللي كروية؟ يعني أنت وأنت ماشي على الأرض بتلاقي نفسك هتقع من عليها، أو بتبقى ماشي مثلا في الشمال وفجأة تلاقي نفسك في الجنوب؟ حتى معظم الفلاسفة والعلماء الإغريق اللي كانوا في القرنين السادس والخامس قبل الميلاد ما اقتنعوش بالكلام ده، بما فيهم سقراط. لكن جاء أفلاطون بعد كده وكتب عن كروية الأرض وأيد كلام فيثاغورس. وبعدها في سنة 330 قبل الميلاد جاء أرسطو وقدم دلائل قاطعة على كروية الأرض عشان ينهي بكده الجدل في المسألة دي، وأصبح أغلب الناس مقتنعين بكروية الأرض. لكن يا ترى إيه هي الدلائل اللي بتأكد إن الأرض كروية ومش مسطحة؟ بص يا سيدي، أول دليل على كروية الأرض هو إننا ما بنقدرش نشوف الحاجات الموجودة على مسافات أبعد من مجال الرؤية الطبيعي، وده بسبب وجود منحنى في الأرض والمناظر الطبيعية. وطبعا المنحنى إحنا ما بنكونش حاسين بيه، لكن نفترض إن المنحنى ده مش موجود وإن الأرض مسطحة، ساعتها كنا هنقدر نشوف الحاجات الموجودة على مسافات بعيدة جدا، زي مثلا المدن اللي موجودة على بعد مئات الأميال مننا، وكنا هنقدر نشوف الناس اللي عايشين فيها كمان. ده غير إننا كنا هنقدر نشوف السفن اللي موجودة في البحر على بعد مئات الأميال مننا، ومش بعيد كنا هنشوفها وهي بتبحر من الميناء المقابل لينا على الناحية التانية كمان. ويمكن أكبر دليل على النقطة دي هو إننا بنقدر نشوف القمر اللي بيبعد عننا مسافة مئات الآلاف من الكيلومترات، وكمان بنقدر نشوف الشمس اللي بتبعد عننا بملايين الكيلومترات، ومع ذلك ما بنقدرش نطبق نفس الشيء على سطح الأرض، وده طبعا بسبب المنحنى الطبيعي اللي موجود فيها. تاني دليل على كروية الأرض هو إن الشمس بتغرب في أوقات مختلفة وفي مواقع مختلفة، وده لأن موضع الشمس بيختلف باختلاف الموقع على سطح الكرة الأرضية، وبالتالي فالتوقيت اللي بتنخفض فيه الشمس في السماء وبتختفي في النهاية خلف الأفق بيتغير، وده بيعتبر السبب الرئيسي في اختلاف المناطق الزمنية في كل أنحاء العالم. وعشان الأرض كروية فهي بتواجه الشمس من جانب واحد بس، والجانب التاني بيكون مظلم، وعشان كده في الوقت اللي بيكون فيه نهار في جانب الأرض المواجه للشمس بيكون في نفس الوقت ليل في الجانب التاني من الأرض. ولو كانت الأرض مسطحة كان هيبقى كل العالم نهار في نفس الوقت وليل في نفس الوقت برضه بدون اختلاف. تالت دليل قاله العلماء على كروية الأرض هو إن حتى قبل اختراع التلسكوبات والتطور الرهيب اللي حصل في علم الفضاء كان معروف إن باقي الكواكب زي الزهرة والمريخ والمشتري وغيرهم كروية مش مسطحة. وبما إن الأرض واحد من ضمن الكواكب دي يبقى من المنطقي إنها تكون هي كمان كروية زيهم. وصحيح الأرض بتختلف عن باقي الكواكب في مسألة وجود حياة بشرية عليها، إلا إن الحياة البشرية دي ملهاش علاقة بمسألة كروية أو تسطح كوكب الأرض. وفي سنة 1610 ميلاديا العالم الإيطالي جاليليو كان رصد أقمار كوكب المشتري وهي بتدور حواليه، ووصفهم بأنهم كواكب صغيرة بتدور حوالين كوكب أكبر. وبعدها جاليليو رصد
المشتري وزحل ونبتون اللي ظهروا في الرصد بانهم كلهم كواكب كروية الشكل، ومن هنا جاء التأكد بان باقي الكواكب كلها كروية. وبالمناسبة جاليليو بينسب ليه التطور الرهيب في علم الفلك، لانه بيعتبر من اوائل مخترعين التلسكوبات الفلكية، وكان من اشهر المؤيدين لنظرية العالم البولندي نيكولاس كوبرنيكوس اللي بتؤكد ان الارض مش مركز الكون، وانها مجرد كوكب من ضمن كواكب كتير بتدور حوالين الشمس. رغم كل الادلة اللي قلناها دي الا انها ما كانتش كافية لاقناع كل البشر وقتها بان الارض كروية، واستمر الجدال موجود بين الناس وحتى العلماء والباحثين. وفي سنة 1849 الكاتب الانجليزي صامويل روبوتام ألف كتاب بعنوان الفلك الزيتي بيدافع فيه عن نظرية الارض المسطحة، وبعدها اعلن رفضه للدليل اللي بيقول اننا ما بنشوفش السفن اللي جاية من بعيد، او اننا بنشوفها بتختفي في البحر زي ما تكون نزلت في حفرة مش في خط مستقيم. وقال ان الموضوع ده ممكن يتفسر بقوانين المنظور بالنسبة للعين البشرية. وفي سنة 1864 كان في موظف انجليزي في مطبعة في انجلترا اسمه ويليام كاربنتر. كاربنتر ده كان مؤيد بشدة لنظرية الارض المسطحة، ومؤيد كمان لكلام صامويل روبوتام، وألف كتاب دافع فيه عن النظرية دي بعنوان المنطق العام، واللي نشر فيه الأدلة اللي من وجهة نظره بتؤكد ان الارض مسطحة، وغيرهم كتير. وفضل الجدال مستمر لحد منتصف القرن العشرين، وتحديدا سنة 1961 لما نجحت سفينة الفضاء السوفيتية فوستوك 1 في انها تطلع للفضاء وعليها رائد الفضاء الروسي يوري جاجارين ويلفوا حوالين الارض. وساعتها يوري جاجارين صور الارض كذا صورة من الفضاء، والصور دي اللي اكدت ان الارض كروية لكنها مش كروية بشكل كامل. كوكب الارض ظهر في الصور بشكل بيضاوي شوية، يعني مش كورة بالظبط. وبعد الصور دي طبعا اصبح الاعتقاد الغالب هو ان الارض بيضاوية الشكل، وبدأ اعتقاد ان الارض مسطحة يختفي من على الساحة العلمية. بس هل الاكتشاف العلمي ده بينفي اللي جاء في القرآن الكريم؟ في الحقيقة بعض الناس لسه بيدافعوا عن نظرية الارض المسطحة، وده لان سطحية الارض وردت في القرآن الكريم، وطبعا مستحيل الحقيقة تنافي اللي في القرآن. يعني لو في حاجة اختلف فيها القرآن مع العلم يبقى واحنا مغمضين نقول ان القرآن هو اللي صح. لكن عايز اقولك ان في الموضوع ده القرآن ما اختلفش مع العلم، وهقولك ليه. من ضمن الايات اللي اتكلمت عن كروية الارض الآية رقم 5 من سورة الزمر. وفي سنة 700 هجريا الشيخ ابن تيمية اعترف بان الارض كروية ومش مسطحة، وبعده جاء الشيخ والمفسر ابن حزم الاندلسي اللي قال ان ظاهر القرآن بيقول ان الارض مسطحة، لكن ده الظاهر فقط مش المعنى الحقيقي المقصود، وان القرآن بيؤكد على ان كوكب الارض عبارة عن 7 اراضين، وان البشر عايشين على اول ارض منهم اللي اطلق عليها اسم الارض الصغرى، وبالتالي في تحتنا 6 اراضين تانيين. ده غير ان الادلة الموجودة في القرآن بتؤكد كروية الارض وانها مش مسطحة. ده كمان اكتشاف العلماء حديثا بان الارض بيضاوية مش مكورة بشكل كامل بيعتبر من الاعجاز العلمي في القرآن، وده لان في آية في سورة النازعات بتقول والارض بعد ذلك دحاها. وكلمة دحاها حسب تفسير العلماء بتعني ان ربنا سبحانه وتعالى خلى الارض منبسطة على شكل بيضة، يعني بيضاوية. والكلام ده نزل قبل اكتشاف العلماء باكتر من 1300 سنة. وفي زمن الخلافة العباسية وتحديدا في عهد الخليفة المأمون كان في عالم اسمه ابو الريحان البيروني، والبيروني ده يعتبر من اوائل الناس اللي قدروا انهم يقيسوا محيط وقطر الارض ويطلع ناتج قريب جدا من الناتج اللي قالته البحوث الفلكية بأدواتها الحديثة في العصر الحالي. يعني كروية أو بيضاوية الأرض لا تتعارض مع القرآن الكريم، بل إن النظريات العلمية بتؤكد كلام القرآن. لكن هل معنى كده إن الجدال انتهى في النقطة دي؟ في الحقيقة لا، الجدال على كروية أو تسطح الأرض موجود من آلاف السنين، وواضح إنه هيستمر لزمن طويل بعد كده، ده لو انتهى في يوم من الأيام أصلا. عشان كده عايز أسألكم، يا ترى انتم شايفين إيه؟ الأرض كروية ولا بيضاوية ولا مسطحة؟ اكتبوا لنا رأيكم في التعليقات. بس كده، يا رب ما كنتش طولت عليكم وكون قدرت احكي لكم الحكاية اللي كانت معايا النهاردة بشكل مبسط وسهل. كان معاكم أخوكم ناصر حكاية. السلام عليكم.